السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم أولا قبل ما نبدا هذا الفيديو هدايا ندين العنف، ما بغيناش العنف، ولا تحل المشاكل بالعنف من الطرفين. هذه اللي ما كناش بغينا، وكنا كنهضروا وكنقولوا وكناديو وكنقولوا عباد الله تعاملوا مع المسائل بحذر. هادو شباب تنتعاملوا معاهم بحذر. قولوا الله يحسن العون الاساتذة، لان هاد الشباب اللي كتشوفوا راه هما اللي كنقريوهم حنايا، حنا اللي كنقريوهم، حنا كنبقاو معاهم عام كامل وحنا كنقريو فيهم. ملي كنا كناضلوا كاساتذه العام اللي فات وكنقولوا لكم حرية وعداله وكرامة وعداله اجتماعية، راه هادشي اللي كنا كنهضروا عليه، على هاد الجيل هدايا. هاد الجيل هدايا راه ماشي جيل ساهل، هذا جيل ديال التكنولوجيا، الجيل اللي كيخدم العقل ديالو بواحد الطريقة مختلفة، جيل اللي ما كيعرفش ديك الافكار التقليدية ديال الشيوخ الاحزاب، ما بقاش كيعرف هذوك، ما بقاش كيثيق فيهم، ما كيعرفهمش كاع. صراع ديال الاجيال، جيل كبير شارف كيبغي يتحكم في جيل صغير. بطبيعة الحال كاين الصراع، ما كيفهموش بعضياتهم. حنا كاساتذه كنعيشوا هذا الوضع هذايا وكنعرفوا كيفاش نتعاملوا مع هاد التلاميذ هذايا. نهار اللي قلنا لكم اودي شوفوا والله عطيونا شي وسائل باش نحلوا العنف المدرسي، قلتوا لنا البستانه، عطيو لهاد التلاميذ البستانه، لا ما تمارسوش العنف، لا ما تطبقوش القرارات الزجريه، لا ما تعملوش، لا ما هادي، عملوا لهم البستانه عقوبات بديله. دابا نتوما علاش ما كتعملولهمش البستانه؟ علاش ما كتعملولهمش العقوبات البديلة؟ علاش كتضربوهم؟ علاش كتضربوهم وتعتقلوهم؟ نتوما داكشي اللي قلتوا لنا طبقوه نتوما، ولا ما تطبقوش نتوما، ما تعملوش البستانه، ما تعملوش داكشي. نهار اللي كنا كناديو بتعليم اللي يكون تعليم عمومي اللي يكون قوي ويشمل هاد الناس هذا، ما كنتوش ديوها فينا. كنبقاو حنا عام كامل وحنا كنقريو في الشباب، عام كامل. شي هادو اللي كتشوفوا اللي خرجوا برا، عام كامل وحنا كنقريوهم، عام كامل، عام كامل وحنا كنغرسوا بهم المبادئ، عام كامل وحنا كندابزوا بهم ونتحاربوا معاهم، ومع الاخر كتجيو نتوما في اخر سنة اش كتعملوا لهم؟ مهرجانات الشطيح والرديح. شحال غيبقاو هادو؟ شحال غيبقاو يمشيو يشطحوا ويردحوا في الصيف؟ راه هذا عندهم العقل، راه ملي كيشطح ويكمل اولا خصو باش يمشي يشطح، باش غيمشي يشطح ويمشي يتفرج في الشيخات، خصو يعمل شي اما شي فانيد، اما شي باسيا، اما شي شراب باش يمشي ينشط. زرعتوا له الفكرة ديال النشاط والشيخات وهادي وهادي والراب والهيب هوب. وهذا هو الشباب اللي كان عندكم في الحفلات، كنتوا فرحانين به في الحفلات، فرحانين به، ودابا منين ناضي يغوت على حقه بديتو تضربوه. وكيفاش بغيتو يتعامل هذا؟ راه غيتعامل معكم بالعنف بطبيعة الحال، لان هذا العنف راه كيتمارس علينا حنا في المدارس، ولكن حنا كنعرفوا كيفاش نتعاملوا مع التلاميذ، حنا كنعرفوا، راه حنا اللي كنهزوا عليكم هذا الشيء. نهار اللي ناضلنا على العام اللي فات كنا كنغوتوا والاضرابات الاساتذة، كنتوا كتهمونا على اننا راه خصنا غير الزيادة في الاجور، ورغم انه من حقنا اننا نتخلصوا مزيان، لان الجيل اللي كنتعاملوا به ماشي جيل عادي، ماشي جيل عادي هذايا. واش نتوما عاطينا كتاب التعليم العمومي، حتى الكتوبه عباد الله ما بدلتوهمش. انا كنخدم بكتاب عنده 25 سنة، 25 سنة كنخدم به. التعليم الخصوصي طالقينهم يدهم يخدموا باش ما بغاو، اي كتاب يخدموا به يخدموا به. في الانجليزية كيخدموا بكتاب 2025 2024، انا كنخدم بكتاب 2006 2006 عباد الله، كنخدم بكتاب 2006. تغيرت المفاهيم وتغيروا كل شيء وكنخدم به. لو ما كانوش الاساتذة كيعملوا مجهود ديالهم الله يجازيهم بخير. وخصكم خصكم تعلقوا واحد grand chapeau الاساتذة، اقسم بالله راه كاين رجال التعليم كيشريو ال data show من عندهم، من جيبهم باش يجي يقري، لان المقرر اللي عندنا مقرر قديم. هذا اش كنقول لكم، انا سمحتوا في المدرسة، نتوما سمحتوا في المدرسة العمومية وعطيتوا كل شيء للمدرسة الخصوصية. انا الا بغيت ننظم رحله للتلاميذ ديالي في مدرسه عموميه، ما هي وما لونها، خصني اوراق والتامينات وهادي وهادي والموافقة وكل شيء. ولكن التعليم الخصوصي لا، يشبروا يعمروا في ال transport ديالهم ويمشيو فين ما بغاو. حنا كتزيرونا كتخنقونا، والتعليم الخصوصي عاطينو الحرية يعمل ما بغى، يقري ما بغى، يجيب كتوبة ما بغى. فهمتوني؟ حنا عندنا الطاولات مكرفسين، بيبان مهرسين، ال data show بزز باش كنخدموا بهم. انا خدام ال PC ديالي هذايا، وال data show جمعية الاباء هي اللي جابتها باش قدرنا نخدموا مع التلاميذ هادو. وانتم عاطينا كتاب ديال 2006 نخدموا به. شنو نكتب انا؟ شنو نخدم انا بكتاب 2006؟ شنو نخدم بكتاب 2000؟ نفس الشكل يطبق على الصحة. مستشفيات خانزه، مستشفيات مهرسه، مستشفيات ما فيهاش الاطباء. الاطباء مشاو، هو كيجي المستشفى ولكن راه كيمشي للخصوصي بحال المفتشين، نفس الشكل. المفتشين عندنا حنايا في العوض ما يجيو يقابلوا الاساتذة الجداد ويأطروهم ويشوفوا الامور كيفاش ماشية، هما كيمشيو يخدموا مع ال privé. سمحوا في المدارس ومشاو لل privé. الفلوس علاش؟ لان كيدي 3000 درهم في الشهر من عند هذا، كيمشي عنده جوج الحصص، كتلقى المفتش دائما حاضر في المدرسة الخصوصية، دائما حاضر ويأطر وهذه. علاش؟ كيتخلص بالفلوس. ولكن حنا مدرسه عموميه سمحوا فيها، ما يمشيش هو مدرسه عموميه كاع نهائيا. ماشي حشومه عليكم، ماشي حشومه عليكم عباد الله تخليتوا على التعليم. كنقول لكم انايا اساس المجتمع هو التعليم. هادو اللي خرجوا برا، اللي خرجوا كيغوتوا، راه كانوا عندنا حنا كيقراو، حنا تحملناهم عام كامل، وحنا كنتحملوهم عام كامل، وحنا كنقريوهم، هما خرجوا عندكم برا. هاد السنة داكشي اللي كنعملوا عام كامل نتوما كتجيو دارسوه، ودابا راه كتقابلوهم بالعنف، وحنا كتقولوا لنا البستانه، اعطيهم يعملوا البستانه، واعطيهم تيني يعمل البستانه. يلا هادشي اللي عملوه ما تعتقلهمش، جيبهم يعملوا البستانه او لا ما عرفتيش تتعامل معاهم، صافي نوضتي كتواجههم بالعنف، واجهتيهم غيواجهوك بالعنف. واش عباد الله ما كاينش شي واحد عاقل في هاد الدولة هادي يخرج يقول شنو كاين؟ واشنو كاين عباد الله؟ هادو شباب متهور. خصكم دابا دخلنا عليكم بالله دوك الاحزاب اللي عندكم، احزاب اللي فرحانين بهم، الشيوخ ديال الاحزاب، جيبوا الشكر يهضر معاهم، جيبوا الشكر يهضر معاهم، والله ما يقدر يهضر معاهم بالله. جيبوا بن كيران يهضر معاهم، والله ما يقدر يهضر معاهم. جيبوا وهبي يهضر معاهم، يرجموه. هذا الشباب واعي، هذا شباب عارف شنو كاين، عارف كل شيء. قبل ما تجي تهضر معاه انت كيكون عارف هو كل شيء على السياسة، على كل شيء، كل شيء ولا متاح عنده غير بالتليفون، دخل غير التليفون يعرف المغرب كامل شنو فيه، وتجي انت تكذب عليه. حشومه عليكم والله العظيم، حشومه عليكم بالله. ها هو نيويورك، عمده نيويورك، ها هو دخل طلع كيهضر مع الشباب، كيستعمل ال social media ويهضر مع الشباب، وهذه شاب باقي صغير، وهذه ها هو عمده نيويورك باقي صغير شاب. حنا عندنا شيوخ الشكر حياته كاملة هو في الحزب وكيسرع ويدي ويتحالف والتحالفات، زعماء الاحزاب اخرين حتى هما شرفوا وجالسين. ما شبعتوش يا صاحبي، ما شبعتوش من الدولة هذه يا صاحبي. وعملوا واحد التعليم لائق يا صاحبي، كنقول لكم عملوا تعليم لائق. والتعليم العمومي هو امان ديال المستقبل، هو امان ديال الدولة. اعطيوه وقت يا صاحبي، اعطيوه وقت. ماشي غتبنيو مدارس وتمشيو وتخليو مدارس خانزين، مدارس في الجبوله ما فيهمش الطواليطات نهائيا. حشومه عليكم يا صاحبي، حشومه عليكم، حشومه عليكم والله العظيم لا حشومه عليكم بالله. مدارس ما فيهم لا ما لا طواليطات لا يديك لا يخليك، وتجي تقول لي انايا هذا الجيل ما عرفت كيفاش خرج. كيفاش الجيل خرج؟ الاساتذة كيعملوا المجهود ديالهم اكثر. لو ما كانوش الاساتذة راه ما عرفت شنو عندنا. فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ دابا في الصيف عيطوا عملوا لهم الشيخات، عملوا لهم الشيخات وجيبوا لهم الداوديه وجيبوا لهم ستاتي وجيبوا لهم هادي. هو هذاك الجيل اللي عملتوا له داك الشيخات هو اللي خرج لكم دابا. الناس في العوض ما تعملوا لهم فرص ديال الشغل في الصيف وتخليهم يمشيو يخرجوا ويمشيو يخدموا هالي كيما في امريكا. اش ما كانش امريكا المهرجانات في كل صيف؟ يلا في الولايات المتحدة ملي كيكمل التلميذ كيمشي يخدم، اما يخدم في ستارباكس، اما يخدم في السوبر ماركت، اما يخدم في هادي. ما كيبقاوش جالسين، هما كيخدموا، يمشيو يدبروا على راسهم في الصيف. حنايا عاملين لهم الشيخات، اجيو تفرجوا في الشيخات، اجيو تفرجوا في ستاتي، اجيو تفرجوا هذيك. وراه هذا هو الجيل، وهذا الجيل اللي خدمتوا عليه نتوما ورزيتوه، راه هو هذا الجيل. حنا الاساتذة راه كنعملوا مجهود كبير بزاف. قولوا الله يحسن العون، فهمتيني؟ الله يحسن العون، الله يحسن العون رجال التعليم اللي تحملين هذا الجيل. ما قدروش نتوما تحملوا حتى يومين، حنا كنبقاو نتحملوه عام كامل وحنا كنتحملوه. ومع الاخر كتلقى ها الاستاذ مهرسل الطوموبيل، ها الاستاذ مضروب، ها استاذ هذيك النهار مسكينه مشاو قتلوها بالشاقور. ما نقولوش راه ماشي سهلة. فاش منين نوضوا حنا رجال التعليم ندافعوا على الحق ديالنا وندافعوا على الحرية ديال الحرية والكرامة والعدالة الاجتماعية، راه ما كندافعوش عليا انا كاستاذ بوحدي او لا انا كشخص بوحدي، راه كندافع على هاد التلامذ هذا ملي كندخلوا، لان حنا اقرب للواقع، اقرب للواقع. هما حنا رجال التعليم هما اقرب للواقع، هما اللي اقرب للمجتمع، لان هما اللي كيتعاملوا مع التلاميذ ديال المجتمع يوميا ويعيشوا معاهم يوميا ويعرفوا المشاكل ديالهم يوميا. حنا اللي كنعرفوا نتعاملوا معاهم. اما نتوما كنعرفوا غا الزرواطه صافي، هادشي اللي عرفتوه. لا للعنف، ندين العنف من الطرفين، ندين العنف. وهاد المشاكل خصها تحل بالعقل ماشي بالعنف. لو كان شي استاذ جاي يتكلم مع هذوك التلاميذ اقسم بالله راه هدنهم، ولكن نتوما ما كتعرفوا غير الزلط. خسارة للاسف، للاسف. هادشي اللي عندي ما نقول، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم وصافي.